خلص طفاه. طفاه؟ شوف اجى اشعار. The Bluetooth device is ready to pair. ما اجى الاستشعار. ايوه طق. انا بجيش. ايه ما بيجي، بفتح الفيس بلاقيك. ما بيجي. طب ليش يا اخي؟ ما بعرف. انا في مشكلة بالصفحه ولا عارف. انا الا انا ادخل عليه. ايه انا ثاني يوم بيجيني شعارك تبع اليوم. وين؟ والله امبارح تبع الاشرفيه، امبارح بعد الظهر رجعني. هلا بالشباب، مساكم ورد وفل وياسمين، الله يسعد اوقاتكم بكل خير وصحة وعافيه، يومكم معطر بذكر الله، اللهم صل وسلم وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد. مساكم ورد وفل وياسمين حبيبي يا بشار عبد الغني المناصير، مساك ورد يا فخم. مساكم ورد وفل وياسمين، يومكم معطر بذكر الله، اللهم صل وسلم وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد. شيرونا هالبث، مشاركات تاجات للشباب، وخلينا نبلش ان شاء الله. ابعد شوي. مشاوي اليوم على الخشاين. والله لا نخلي لؤي يغيب. امسك يا احمد. يلا الله يسعد مساكم جميعا بكل خير وصحة وعافية وهداة بال. على الايميلين فوت اثنين. الله يسعد مساكم اخوان، اللهم صل وسلم وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد. موسى الطلب منور، محمد جابر منور، مساكم ورد وفل وياسمين. خالد العرجاني مساك ورد حبيب. بشار الغالي شيرونا هالبث، تاجات ومشاركات. اياد العملة العم الغالي. وين الحماس ولا؟ شير شي يوسف صبري، وين يا خالو؟ والله ما إلك الصاحب يا خالو. مهند العجارمي شير شير. عبد الغني المناصير مساك ورد يا عم. مشاركات تاجات للشباب جميعا. يزن الطوخي مساك ورد. ابو الهودة اللي يسعد اوقاتك، كل فخم كل مرتب كل شيخ معانا. مساك ورد معطر بذكر الله. شير لي البث، فوت شارك هالبث وتصبب معانا. ابو انور الخروبي، روبي روبي روبي، كيفك حبيبي يا احمد؟ احمد نائل منور. عم الغالي ابو انور يا ابو انور، شير شير. 50 شيخ منوري. محمد ابو السعيد منور، ابو انور منور، طارق الطبل منور، عم ابو البريم منور، عم ابو عمر وعليكم السلام والرحمة والاكرام. مساك ورد وفل وياسمين. العم ابو عريضة مساك ورد. عم ابو البريم وعليكم السلام والرحمة والاكرام. ابو المشارف منور. كل شيخ كل فخم كل مرتب كل محترم بتمنى لنا الرزق يشارك لنا هالبث فضلا وليس امرا. فواز كريشان منور. بهمك وجودنا، شايل لي هالبث على صفحة. طيب ابو عرب تم. ابو المشارفه زيد مساك ورد. شير شير. 70 شيخ و80 شيخ. بدنا مشاركات فوت يعني. ابو احمد ميدان، يلا ابو احمد ميدان يسعد اوقاتك اخوي. 70 شيخ و80. بدي مشاركات اخوان، يعني بما يرضي الله. شارك لي البث على صفحتك الشخصية على المجموعات وخلينا نبلش. 20 حمامة صورنا لك عليهم امبارح، طائرات بالأشرفية، 17 طيور حمام، 3 ما بكفل لك اياهم. طلع الحكي، 3 ما بكفلهم. وفي عندك معلم 4 حمامات من حمامات حي الطفايلي. مهيب حبايبي منور اخوي. ابو شاور الورد، ابو عبد الرحمن منور يا غالي. تحياتي النصر والشارع العريض وآلي ابو شاور. عم ابو خالد الورد، وينه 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 الحج وينه؟ مطبع الجالكسي منور. هلا ابو طوق منور، ابو الهودل منور، ابو المشارفه منور، ابو عرب مساك ورد اخوي. شير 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 شير، اضرب من هالمشاركات وخلينا نبلش. موسى رايد منور يا فخم. اسامة ادريس، حمامات نخب اول كل يوم بنجيب، يوم منيح يوم وساطي، بهمنا انت. الحمام بتروح وبتيجي، المهم وجودكم ونبيع بما يرضي الله وتكونوا موجودين ومبسوطين وما حد يزعل علينا ولا نزعل على حدا. في موضوعين لازم نحكيهم. اول اشي بعتذر اذا مش رايح انتبه على التعليقات. ثانيا شفت حدا معتمد انت بتعرفه احكي لي، مثلا ياسر البريم عندي انت بتعرفه، انا والله ما بتابع مزادات اخوان، والله ما بعرف زباين الناس. اذا حد خش بده يشتري قول لي هذا الزلمة مكفول بس. سائد السرساوي منور، هلا ابو علي الغالي، عمر ابو ايوب منور. يلا اعطوني اعطوني مشاركات سريع سريع، بدناش نطول. عم نواف في المناصير 110 شيخ. زيد القيسي مراحب، هلا وغلا. احمد ابو حميد بني حسن، عمر ابو ايوب. share share share، كم مشاركة؟ يلا يا محسن. يلا مساء الكراسي يا فخر، مساك ورد. يلا يا زلمة يابا، ساعة وانت بتشارك. يلا اخوي share يا غالي. خير المصري منور. ابو علي مساك ورد. اعطوني مشاركات مشاركات مشاركات. ابو السراوي يا ابو السراوي 120 شيخ. كم مشاركة على البث يا احمد؟ درت كم مشاركة؟ 41 مشاركة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. علاء منور، محمد أبو أوس منور، اللي بنحكي اسمه شارك إخوان، شارك. ربنا هو الرزاق ذو القوة المتين وهو خير الرازقين، ربنا يرزق الجميع اللهم امين. زيد الغالي سند، كل شيخ معي شارك البث على الصفحة الشخصية. في مجموعات ما بتقبل مكفول دفع، ابشر 120 شيخ. شارك على صفحتك الشخصية. الشيخ ابو بكر 120 شيخ و130 شيخ. عمر ابو مشعل منور و130 شيخ منورين. اضرب اضرب مشاركات، كم مشاركة صارت؟ هلا بالغالي ثائر. 53. يا الله اكبر، يا الله اكبر. والله لو بطلب جرعة VIP لشمطوني اياها. شاركوا هالبث. 140 شيخ و150 شيخ. share. طفيلي منور يا اخوي. اسامة ادريس انت النخب. ابو قصي الورد. يلا ابشر بالفزعه حبيب القلب. شيخ ما بتقصر. احمد منور. اشرف الدعجه منور. غريب في هذا الزمن، ان شاء الله يكون ما اخوي ما بتكون غريب. محمد ابو حويلي، ابو داوود القدومي، تعال مصطفى قوم معي. جدوع نعيمي، عماد البيك. والله اخوان البث ضعيف جدا، افصل وارجع. 130. لا ما تفصل وترجع. 130. حبيبي يا شاد ابو عمر. اخوان دقيقة. ابو مهند الورد. اخوان شاركوا البث. الله اكبر، الله اكبر. فاتحين سقاطة الاولاد وجايب حازين الكامري عند الجماعة. رحنا مواصلات وروحنا. علاء ابو رمضان منور. شاد ابو عمر، اسامة ادريس. 150 شيخ. ها بموت بالفصل انت. خلص بديش افصل. يلا معلم صلي على الله. حمامات شمطناهم دش، حلوين مدللين. الحلو ما بيخبي حاله، واذا انت حلو بتعرف انه الحلو موجود. صلي على رسول الله. بجوز ما كانت الحمام واضحة منيح امبارح عشان الدنيا ليل والإنارة كانت عكسة عليهم. عبيد زرق 2، عبيد زرق حلس 2. هي واحد عينه زيتونية، طير كش نظامي. هي واحد. ابو ناصر النعيمي يسعد مساك حبيبي. هي 2. نضال ابو زايد الله يسعد مساكم جميعا. شوف 2. كل شيخ بتحكي اسمه في مجال. عبد الغني المناصير الله يسعد مساك. في مجال معلم. افتح لي الجاكيت. ايوه هيك انا بحب الحمام. اصلا انا نوري شو بيلبسني جاكيتات. امسك امسك خذ. انا بدك اياني، بدك اياني في مجال كل بتحكي اسمه. بدك اياني اكون مبسوط معك اليوم. حاب اشوف ال 500 معك. انا زلمة بحب الشهرة، انا بحب الشهرة. ها من وين 500؟ انا علي الضمان ان خشيت على الحطبات لولعنها لا اوكل الخشين كلهن. يا زلمة من وين انا 500 اخوي؟ الشيوخ بيجيبوا لك الشيوخ. انت مفكرني انا ال 200 اللي معك بيجيبوا لك 200. يا زلمة انا مشهور؟ انا شو بدي بال 500؟ يا عمي انا زلمة بدي شهره. يقعدوا ينتقدوا في شو بدي فيهم؟ انا 200 شيخ. بعرفكم تعرفوني وجه. تطلعوش ورا، تطلعوا علي هان هان، اطلعوا علي. بدناش نشوف حمام، ها بدناش نشوف حمام، بدنا نشوف لؤي. كان بروجها يا غالي. خبيتك يا لؤي، تبينش الحمام. انزل لتحت شوي. ايوه اشرح، غني له. share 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 share. سنجعلها تثلج. والله لاخليها تمطر. سنجعلها لعجلون. شو share share share. طلع. اللهم صل على رسول الله. حمامات مدللين. ذكر الله وصلاة النبي أحسن من كل الأشياء. حمامات مدللين حلوين إن شاء الله ينالوا بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا طلع محمد. الكشكي. 210 شيخ، لسه لسه لسه. حبيب القلب أبو بكر يسعد مساك. عامر المغاربة، أبو حسن المقوسي، كل واحد تحكي اسمه. أمجد كتكت، محسن أبو غزل، عامر. في مجال أبو مصطفى تبدع معي. حاضر حاضر، الله يمسيك بأنوار النبي. الله يجبر خاطرك حبيبي يا وقت ما نخاف بلاقيك. حبيب قلبي صاحب صاحب أخوك. ثاني في مجال نشير البث، لا تخلوها بنفس الدور. بالنسبة لي 150 شيخ. أنا حاب أشوف ال 500. بديش أسعار أنا. يا زلمة أنا تقول الصفحة ماسكها ماركة. إحنا مش جايين نربح ولا إحنا بدنا نبسط الشيوخ معنا ونشوف الصفحة قوية. يا معلم هيك أنا بصحصح. أنا تقول الصفحة ماسكها بماركة خيط مصيص. يا زلمة اسمع، وشرفي صار لي شهرين بدخل عليك من برا وبطلع. بدي أشوفك قوي اليوم. الله الله القوي. بدنا نبسط معك والله على قد حالي أنا. مش معك بدنا نبسط، الله لا يمسيك بخير. أنا بدي أبسط، بدي نبسط مع الشباب الطيب. كشكي بتنجاني مشخط جميل ومميز. اللهم صل على رسول الله. بايش بدك تبلش يا لؤي؟ كشاكشة زرز على طلب الشباب، كشاكشة زرازير اثنين مقرفلين وحلوين. هي واحد. عبد الله قنديل، الله يسعد مساك حبيب القلب. عبد الله شارك هالبث كل شيخ. طيب. خالد العرجاني، ابو بكر. ها بديش امسكه على الرف. زمرهم يا درج. اوعى تبلش بالحبك. صلاة النبي. 210 شيخ، share يا ابو share. ملزقة اسمع والله. خلص في مشكلة عندي. الله لا يفضح حدا. شوف هالفاضح الاحمر، شوف هالفاضح الازرق. فرجيهم هالبتنجانيات السماكي والعادي. شوف العادي ما بين امبارح على الكذا. شباب اوعى طلع يا احمد نور. سكر الباب. فرجيهم نور يا القرقاطي. الصلاة على رسول الله. اللهم صل على حبيب الله محمد. اللهم صل على share share share. كم مشاركة على البث؟ وين خبوا حالهم؟ وين؟ وين اللي خبى حاله؟ وين العبيد الزرق؟ شوف معي. الحلحولي وين؟ وين عيونه؟ شوف دفنة العين، شوف العرق على راس المنقار، وشوف الثوب. طلع طلع معلم. هذا يا اخوان من القود. شوف هذا من القود، والزلمه صاحبهم المقاسات. شرواكو بالخير، موظف في فندق شف، وبداوم مسائي ومش فاضي للحمامات. شوف القزاز اللي معه جرير. طلع طلع على القزاز، طلع طلع. صلي على رسول الله وشير هالبث. share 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 بحب النبي محمد انك تشارك البث. شوف هالبلد. شوف هالبلد الاصفر، احبته. في بتنجاني مالتيز اثنين وواحد ازرق مالتيز، مش طيور حمام هذول. بلدي اصفر، كشاكشه، عبيد، نوريات. شوف شوف هذول المقاسات. ما شاء الله. هات الجلد هذا. شوف الجلد. share 240 و250. شوف الجلد، شوف. طيب. يلا لسه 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 لسه. وين وين عدي الحور؟ هيو مشارك عدي الحور، وابو الليل مشارك، كل الشباب مش مقصرين والله، بس صفحتك مدقره. الله لا يمسيك بخير يا لؤي. شو متفجر؟ والله ما هي متفجر، بس ابصر شو ما شو هالفاضح. على طلب الشباب شو صار؟ شو بدنا محمد كراجة. حبيبي يا حلحولي، لؤي عندي كاسكو مفوش، شو الحل؟ يا زلمة share هالبث، share هالبث، شارك شارك شارك. يا الله اكبر، في مشكلة بصفحتي، اتمنى واحد تاع social media يتواصل معي. ولا راضي يرتفع. share يا غالي، شو بدكم نبلش؟ اليوم ما في قفص. لا ما في قفص. هلا يعني اليوم الطحن على رجلين. بمسي عليك عم ابو خالد، بمسي عليك عم ابو خالد حبيبي يا أبو العم هايل المناصير، منور يا غالي. يلا القط لي اول تعليق وبلش معلم. انا ما بطلعش على العدد الصراحة، بطلع على الشيوخ المعي. شوف شوف هالسماكي طلع، طلع طلع هالبتنجان، شوف هالجلد، شوف هالكشاكش المقرفلين. عيسى فر، شوف هالنور القرقاطي يا عم ابو خالد، عم ابو خالد. شوف هالعناب الاحمر البلدي. هو الشباب لو بتشارك من قلبه رب. لؤي وثقني، ابو حسن المقوسي رقمك يا غالي. share 250 شيخ. ابو درويش ابو درويش الربيع الزرو. لا والله من العام الفات مش جداد يعني، اشي ثقلات الحمامات يا ابو الزيرو كلهم ثقلات. الكشك البتنجاني ابشر. الشباب جميعا بيمتشوا عليك الله يسعد مساكم جميعا من دون ذكر اسم اي واحد. شو طلبوا اشي معين ولا نبلش؟ والله على بركة الله، اي شيء على بركة الله. متى ناوي؟ إيه خلاص انسى ابو درويش. يلا احمد شيل انا مش عارف ليش مخليه قربت قربت يا ابو درويش. share share. ها اللهم صل وسلم وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد. شو بدكم شيء معين ننزله؟ بسم الله وعلى بركة الله. ها شوف share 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 يا عفو الله يا رب دائما وابدا. يلا انا كله حلو، انت الحلو يا ابو الزيرو. يلا بدكم شيء معين؟ انا مش طالع عندي تعليقات. بقعد بزرلها هان ما بخليك تطلع. البتنجاني انو واحد؟ كشكي ولا البتنجاني؟ كشكي البتنجاني. اعطيني الكشكي. يلا يا احمد تفاعل معي. تعال ابو مصطفى الغالي. كيف تعفير؟ والله ما عندي خبرة، بحكي لك مع ميدو. هلا حمزة الغالي منور. امسك. اللهم صل على رسول الله واصحاب رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد. في مجال نحكي ثلاث كلمات؟ انتم معلمين باذن الله ما برفع ولا ريش، بس الحمامات امانه الله حامين علي جدا. الطير الحلو سعره فيه، بدنا مزاد بما يرضي الله عز وجل، اني لا اتعور ولا شيء. شوف كشك مقرفل. وين عيسى فرج؟ بعد أمانة الله الواحد ما بيحكي. ها كشكي بتنجاني مقرفل، عين حمراء وطير كش وطاير بالأشرفية. نفتح مزاد وبما يرضي الله. ها ويخفي عين اللي ما يصلي على النبي. الله لا يا سند، سند حبيبك ابو امير، شو مالكم يا اخوان؟ ها اللهم صل وسلم وبارك. 50 ابو، والله ما انا عارف اقرا اسمه. هذه على الكاميرا او حدا يفكرها اللي على راسه من فوق نقره ولا اشي لونها. طبعا الطير لسه مقالش كامل. هذا لون اللي براسه، اللي براسه هذا لون. الله ونصلي على رسول الله. بكشكي بتنجاني الهودا اللي فتح بابه ب40. موسى رائد 55، موسى رائد 55. ابو ايش هذا قاري اسمه؟ شو ابو عرب؟ تم تم ابو عرب 55. موسى رائد صار ب55 عند موسى رائد، و50 فارس ابو رصاع، وصار ابو عرب تم تم على خشمي، و55 موسى رائد. ايش يا رجال؟ مين قطع الكهرباء؟ 55 موسى رائد والله حرام. صار ب55. 100 دولار عيسى فرج. الله يفرجها عليك يا ابو فرج. اربع كشاكشه، اول ما شفتهم قلت عيسى فرج، عيسى فرج، عيسى فرج، الله يفرجها عليك. صار ب70. هاي البتع بحق 60 ابو عرب. الله يبارك للي باخذ منهم ريش. شو 70. يشهد الله على الواقع غير. 75 موسى رائد، 60 الهودي، 75 موسى. اهدى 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 اهدى. اتركه. طبعا انت خوته. الطير مزرع. شو 75 الدبوبي، و75 وعند موسى رائد 75، 75 ب75 بكشكي، والكشكي من شو بشكي؟ كشكي بتنجان مقرفل. بيلعب لحاله. طير فراش. 75 مشاركة. صار اللي بعده، اعطوني على التعليقات اللي بعده. صار ال 75 عند موسى رائد. طلع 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 مجنون مجنون. 75 موسى رائد، وموسى رائد من الناس اللي بحبها. 80 عيد سفر. ايوه. الله يفرجها عليك يا ايوه. صار ب 80، صار ب 80، 77 ابو عرب، 80، 80 عيسى فرج. 1-1 ابو انور حبيبك، والله دافع دم قلبي. لا فيش اثنينات ابو انور غالي، الله يسعد مساك. بنمون عليك يا ابو انور، بنمون عليك، معلش ابو انور. 81 عيسى فرج، وعند عيسى فرج 1، عيسى فرج 2، كله على الرف. شو بدك يا ابو انور؟ بنزل لك 1-1 لعيون. ما في اخوان، اخوان والله الحمد. هات الفاضح الاحمر، يلا هات الفاضح الاحمر. 2 عيسى فرج، ابشر ابشر على خشمي عم ابو انور. 3 عيسى فرج، 4 عيسى فرج ب80، 5 عيسى فرج ب80، صار ب80، والدبوبي 80، صار ب80، 4، صار ب80، 5، صار ب80، 6، صار ب80، 7، صار ب80، 8، صار ب80، 9، ب80، 10. والله من عالي سما يبارك لك يا ابو احمد، والله ما هو خسارة. اعطوني تم، قد انكسر التلفون. الله يمنع عن اسرائيل. كسرنا الشاشة معلم. في مجال قلب حب تعليق مرتب. والله انكسر. لا من قديم اول كذب يا زلمة. شوف الك على الكذب. معلم في مجال قلب حب والصلاة. الله لا يفضح حدا. اللهم صل على سيدنا محمد. طيب ما بقدرش امسك. ما شاء الله. والله ما بدهم شرح، شرح مش مخلص والله، شرحات حالهم. بتمنى ينفتح مزاد بما يرضي الله. بس فاضح احمر مسلوع تسلوع غبرته عليه. شوف 100 يا ابو عرب، انتهى والله يا ابو عرب، حقك علي يا خشن يا غالي، انتهى والله. 50 ابو انور بيحكي لك ب50 عن فاضح احمر، صار ب50، 85 موسى رائد، انتهى والله يا موسى الكشكي، حقوا علي. البث متاخر، انا بعتذر يا اخوان، بعتذر. الله يبارك يا عيسى فرج. 5 الشباب لسه بتزود على الكشكي، زودهم علي. ايه والهلاري 90 يا اخوان، الكشكي باركنا. اعطونا تم يا اخوان، متاخر البث عندك. الله يبارك لعم ابو احمد، انتهى. يلا حبيبي يا عم ابو انور، انا غلطت خلص، انا عشان الشباب ما تزعل بس. فاضح احمر جميل ومميز والله عديت نظام يا عم ابو عرب، حقك علي يا اخوي. صار ب50. شو بالك التعليقات جاية متاخر؟ صار ب50، فتح بابه ابو انور ب50. والطير شو بيحكي لك؟ والله ما هو هيك. دمعة بعيني حايرة عم ابو طارق، ما تدري وين تروح. والله ما هو هيك. صار ب50. صار البث متاخر، داري شو نسوي؟ احنا ما بدنا نزعل الشباب. يقول لك لؤي بينايط عشان يجيب سعر. 55 طال. اخوان البتع حبيبكم ابو امير. يلا خلص تحملونا مش مشكلة. 55 طالب. الطير مش مبين. انا مش صاحب مال، ما بقدر احكي. طلع مش مبين، مش مبين. طلع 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 طلع. اللهم صل على رسول الله. 55 طالب، 60 ابو انور. لسه لسه فرجيني ال 100 دولار مبدئيا. اخوان خش علي مداهمة امنية. يا رجل علقنا والله، انتهى يا اخوان. انا عندي مختلف عندك، حقك علي جميع. ها الحق عبد الله الخروبي بتاخذ البث تبعك. ليش؟ ما بعرف، هيك حاط الحق عبد الله الخروبي. ابو انور الورد 60، ابو انور الغال 60. يلا هينا بنعطيه شوي. ركان زيد معتوق منور، علي منور، امواج بحر منور. لازم يمسك لك الادارة بالصبحه يشوف لك شو عدل ابو انور غالي، ابو انور غالي والشباب غاليين. صار ب60. لحلحها شوي يا ابو انور، خلعي في مجال عد بدون طمس. حاضر يلا. والله يا زلمة لو بدك امير لاعطيك اياه. مفكرني انا برفع الطير بوجهك، لف لهم على الطير. كفو. واحد ابو انور. والله انك كفو يا لؤي. اثنين ابو انور. بدهم الشكل الاسود. العبيد؟ لا الشكلي. لا اعوذ بالله. ثلاث ابو انور هيك تمام. افتح لي على التلفون يا احمد. اسمع. اربعة العبيد اخرهم. ابو انور حبيبي يا سيف عكاوي. خمسة ابو انور، شوف العد وين واصل. و70 ابو 65 الصرار مش معتمد. مش معتمد. و70 عند ابو انور. واحد ابو انور، اثنين ابو انور، ثلاثة ابو انور، أربعة ابو انور، خمسة ابو انور، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، والله يبارك له ب70. الله يعزك يا خلص هو قال لي لعيونك وانا لعيونك بعيد. هات لي الشكل الاسود. فصل الطير، شوف لي اياه. حكوا علي يا اخوان، والله انا يعني المشكلة من الفيسبوك. الهربيشي 75 متاخر. هربيشي والله انتهى. في مجال نكسب الصلاة على رسول الله. احنا بدناش نلعب بالحبل. معلم، في مجال نزوم على الطير. شكلي اسود، دماغ، سواد ليل، حبك ابيض عريض، فيش فيه حمار. هذا الخشب رجع لك هسه. اوه ما انتهى يا خلص. لا لا نشوف سواد طلع الذنب ولا حب الدنر ولا حب الدنر ولا غلط. سرساوي مش معتمد اخوي. شكلي اسود، احكي لك بدماغ ولا بسواد ولا بطير بدون دنر ولا بشكلي اسود مميز. نسكو 50 على كنعان. ابشر ابشر يا عم ابو خالد. ابو كنعان بيحكي لك هاي هاي الشكل يا عم ابو هاي سواد ولا حب الدرر. صار ب50 علاء كنعان، و40 ابو خالد، و50 ابو مصطفى، و50 ب50، ومحمد رقمك يا غالي، وابو راشد الخلايلي 50، و50 ب50 ب50 ب50، ولسه لسه 50 ب50 ب50، صار ب50. يلا علاء خلايلي مش معتمد اخوي. 55 سمار، 100 دولار طالع. يا باي متاخر كثير. 100 دولار طالع. هسه تعليق طلع عندك. مين؟ انا تعليقي هسه. لا ما الايفون بيختلف. 55 طالب، طالب خششني بالحيط. عند سمارة ب55. الكرونز 70. الكرونز 70، صار 70. الكرونز مغير الصورة الشخصية. ليش ما رنيت علي يا اخوان؟ في مجال اغير الصورة الشخصية عشان اعرف انك انت يا غالي. 70 الكرونز. عم ابو عمر نصار يا نصار، مساك ورد وفل وياسمين. شو صار ب70 عند الكرونز، 70 الكرونز، و70 ب70 بالصلاة على رسول الله. سبقك ابو مصطفى صياد الحلوين. الكرونز البقعاوي احنا عارفينه. ايه الكرونز زلمة محترم، شروه من عند الشباب. 65 ب70 ب70. شوف هالشكل البلدي وهو يتغندى. 75 ابو فرح، ابو راشد الخلايلي 70، 75 ب70 ب70. سكرونا اياه، سكرونا اياه على هاشميتين خلعين. 70 الدبور، 80 الكرونز، 80 الكرونز. وين طير؟ شوف شو بدكم، خشن ولا ناعم؟ الكرونز 80، صار ب80، صار ب80 عند الكرونز. 85 ابو فرح، في مجال نسكره. 85 سكر على الطير، الطير منيح كثير. شوف اقسم بالله واصل 85 عند ابو فرح. حبيبي يا شعان، عم ابو عمر الورد منور، الدكتور وليد الهندي الغالي. 85 ابو فرح، نور القراقطه. يلا هات نور القراقطه يا احمد. 85 ابو فرح. طلع الشكل، انت لو تزوم عليه يبين للشباب، خليه في عطان بس. ما هو عشان انه ما شاء الله هان ببين. زوم عليه. 100، 101، 102، 103. والله العظيم انه احلى من ال100. 105، 106، 107. ابشر احلى بتنجان. 108، 109 و110. والله من عالي سماء يبارك للكرونز. الله يبارك لك يا ابو الكرونز. اعطيني نور القرقاطي بعدين بتنجاني. عم ابو عمر الورد منور يا غالي. امسك معي. نور القرقاطي كركندي السبعة، شو لونها هدول؟ قراقطة. ابو فرح ب100 راح والله، عينه كذا. هسه بنزل لك المذهب. زوم يا درج. نوري قرقاطي كركند، طير حمام فراش، ثوب جميل، ثوب مميز. الدبوبي 90 متأخر. انتهى يا اخوان. والخلايلة ابو راشد. هات لي الذهب، انا واحد بدك السماكي ولا الثاني؟ ابو راشد الخلايلة متأخر. شوف شو امواجها، امواج البحر. الله يسعدك يا غالي. حمد 100 على ايش؟ على الشكلي راح. متأخر. هات لي البتنجان السماكي. 50 ابو انور الخرنوبي فتح بابه. السراوي رنيلي سائد رقمك يا فخر. 50 ابو انور. انت ارمي والله طول ما انت ماسك هذا ما نشوف الخير. ارمي تلفونك. شوف 50 ابو انور. لا يا غالي حسابك يا امواج. 50 ابو انور الخروب. صار ال 50 بنور القرقاطي. ذنبه كركان ثوبه جميل، سبعته نظامية، عينه قزاز. صار ب50. 50 ب50. سمعونا الصلاة على رسول الله، الصلاة على حبيب الله محمد. 25 ب30 ب40، وصار عند ابو انوار بقديش؟ 50. 50. 50 ب50 ب50. افتح جناحه على الخشب. تحمل. ولا غلطة ولا غلطة والله. أمانة الأرض. إيه. حمامات فعفيط. حضر لي البتنجان السماك، يعطونا تم ولا حبة خياس اخوي. ماشي. شوف صار ب50 عند ابو. اعطيني البتنجان السماكي بعدين الفاضح الازرق. 55 مطبع الجالكسي. ابو علي ب55. صار ب55. صار ب55. صار ب55 عند ابو علي مطبع الجالكسي. 60 ابو انور. ابو انور خشلكم بالايميل العربي يعني ضرب. وابو عرب 60 و60 ب60، وصار ب60. 60 ب60 وابو انور 60، وعند ابو عرب 60. بتعرف في شغله، بتعرف انه الله اعطاني اياها نعمه اني اطرش، ضلك تجعر قد ما بدك. 60 ابو انور. نعد ونقول واحد ابو انور، نزل العبيد على خشمي. نعد ونقول اثنين ابو انور ب60. تبع لي على التعليقات وعلى الصوت، مش متاخر. ثلاث ابو انور الخروبي، الله ما مبين. اربعة ابو انور الخروبي ب60. خمسة عم ابو انور، اعطيني البتنجان السماك، اعطونا تام. سبعة ابو انور ب60. التعليقات ماشي الصوت سبعة وشوف. ثمانية ابو انور الخروبي. تسعة عم ابو انور. 10 عم ابو انور الخروبي. والله يبارك له. انتهى. نظامي. الدرج اعطوني تم، شيل النوري. السماك يا اخوي الثاني، اعطوني تم. هذا اخوان الطير ما حد يظلمه. اذا الي عندكو معزه في مجال، يعني بدها تكون 62. انتهى والله ابو علي، انتهى. شو اسوي له؟ فرجينا الطير يا درج. طلع بتنجاني سماكي مذهب، طير حلو بكل حالاته، طاير بالاشرفيه. شوف بس هسه طلع. سمعونا الصلاة على رسول الله على هالطير البطل. شوف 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 هالثوب، ما شاء الله، شوف هالثوب. 50 الهربيشي فتح باب. الطير زعل يا هربيش. شو ال50؟ الطير بيقول لك 50 ابو شام. والله ما هو 50 الهربيشي. لا والله الطير زعل زعل زعل. رضوه رضيع حلولي. 60 عم ابو خالد، 60 عم ابو خالد، 70 الحلحولي. ولا 70. فارس براسي ب60. الطير زعل وشو بيحكي؟ دمعة بعيني حايرة ما تدري وين. 70 الحلحولي والحلحولي ب70. 75 الهربيش، 75 الهربيشي سائد ب6 و75 فارس فراس، وعندي و80 ابو انس يا ابو انس، و75 الزيرو، وعم ابو خالد ب80 وصار ب80. والله حقه. وعندي محمد عمرو 80. شو وين المية يا اخوان؟ وين المية يا ابو انس؟ شو 85 الهربيش، 85. في مجال تعطيني معلم العبد الازرق؟ 90 محمد محمد، ومحمد محمد بيحكي لك ب90، ومحمد محمد ب90، و100 عم ابو خالد 100. صار ب100، صار ب100. والحلحولي شو بيحكي؟ و100 فارس فراس. هيك انفتح بابه. شوف و100 الخروبي، و75 ب100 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 فراش. شوف طير 105 من محمد محمد. لسه ما انفتح بابه. شوف وفارس على جماله والله ما انفتح بابه. و100 وين هسه احنا؟ 105 محمد محمد، ومحمد فراس فارس فراس 105. 90 80 90 100 وواصل 105 لسه يا اخوان. شو يا حل حل 105. ها صار ب 105 و110 فارس فراس، زودهم عليه 110 فارس فراس. أمانة الله مش مستهلك كراسي الحمامات، الحمامات حقهم أكثر من هيك. 110 فارس فراس، 110 فارس فراس، فارس فراس ب 110. ها العبد الأزرق يا أحمد وصار ب 110 و110. العم محمد منور يا غالي. و110 ب110 صار ب115 عند محمد محمد. مين هذا؟ دقيق 115 محمد محمد، والعم محمد ب110 وفارس فراس. شوف خليني اشقلب عليك لسه صمايته مش مخلصها عم ابو خالد. شوف نبيل خليني اشقلب عليك رسمي. 115 و115. اذكر الله وصلي على النبي. العم محمد ايش اخذ مني البتنجانيات؟ وينه محمد مبارك؟ العم محمد مبارك 115، ومحمد محمد ب 115، وعندي محمد محمد ب 115. صلي على رسول الله، صلي على رسول الله. اللي بده يتفلسف او يحكي يسمعنا الصلاة على رسول الله، منه أنا بترزق الله ومنه أنت بتكسب أجر من الله عز وجل. يلا شوف 115 115 لسه لسه لسه. طلع غير يا اخوان، الثوب هذا مش كل يوم بنلاقيه، مش كل يوم. 116 مش معتمد. نخلص بس رامي من جناح سمار. سليم مش معتمد. و120 العم محمد ملك من رب البتنجان. واحد، اثنين، ثلاث، أربعة العم محمد، خمسة العم محمد، ستة العم محمد ب120، هات البلد. سبعة العم محمد، ثمانية العم محمد، أو مسود القاصة. تسعة العم محمد، 10 العم محمد، والله يبارك. محمد محمد انتهى. عم محمد هسه طلع. شوف عند العم محمد 120 انتهى. انا يا اخوان الله يبارك. ما دام قلت الله يبارك كل واحد باخذ نصيبه، والله الحبه والثانيه احلى من الثانيه. مش ملكي، بس يصير الطير اعد وبارك ما بقدرش. الله يبارك للعم محمد. محمد محمد خلي تعليقك سريع. ها اعطيني اثنين ولا واحد؟ واحد. اخرهم؟ لا في مجال تعطونا الصلاه على رسول الله. والله يا اخوان اكثر من هيك بقدرش اطول، الطمع ضر ما نفع. يعني انا ما بدي الناس تزهق مني وتقول له اي طماع وبده يوصل الطير، خلص بما يرضي الله. معلم هذا العبد انو واحد الازرق، شوف كيف لي ساعة. محمد خلي تعليقك سريع يا قلبي، حقك على راسي يعني. شوف عبد ازرق احلس، عينه زيتونية. ابو مصطفى الورد. اعذرنا يا عمي محمد، حقك علي. شوف يا معلم، تعال يا احمد رد على التلفون. عبد ازرق، اعطيني سيكاره، في مجال سيكاره؟ بدي اهمل عكبه. اعطي احمد رد. ارفع الكاميرا. ما شاء الله رفقاء السوق مكثرهم، اثنين حطوا سجاير عشان بدخنش. معلم بيقف بني ادم. صار يعك له يا دوري، تعكش على ظهري. في احترام للمتابع، انك تدخن قدامه غلط. تعكش قرفان. عبد ازرق احلى عين زيتونيه وطيركش. اللهم صل وسلم وبارك مين؟ على اشرف الخلق سيدنا محمد. عبد ازرق، كنا عبيد الله، لا اله الا الله وحده لا شريك له. حبيبي يا عم مقصود فيه دائما اسود موجود، بس ازرق قليل جدا. شوف متاخر البث، هسه بشرح لسه على الطير. طلع هسه هسه ما في تعليقات حلوة. وين يا اخي؟ ها هسه هسه. عبد ازرق 4 قرون، عين زيتونيه، كل يوم بتلاقي اسود، لكن ازرق من يعني اول مرة انا امانه الله بعرضه. ابو العبد العوضات فتح بابه ب50. وحد الله، مذكر الله. فتحوا بابه ب50. الحمامات كوم وهذول كوم. خلص 50. افتح ذنبه. اذا ما هذا ابو افتح راسي انا يا زلمة، ولا تفتح ذنبه زيك. طلع جيبوا لي عمر ابو انس وعم ابو طارق. شو صار ب50؟ العنابي على خشمي، هات لي العنابي. 50 ابو العبد العوضات. طلع معلم ازرق، يعني قليل منه، دائما اللي بنعرضهم سود. يا اخوان والله امانة الله دافع الزلمة شحنه اكثر من 50 ليرة، شحن من تركيا جاي. من تركيا جابوا هذول، هذا اللون ما في منه، مش اسود ازرق يا اخوان. ها افتح راسك يا ابو قصي. 50 ابو عبد العوضات صار ب50، وعند ابو العبد العوضات ب50. بدناش الموت البث يا اخوان، البدع البدع بما يرضي الله عز وجل، حقهم مش هيك. والله شراء الحمام عشان كم طير. 50 ابو عبد العوضات. اذكروا الله وصلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد. بعرف اخوي العبد الاسود اساسه ازرق، بس هذا طير هجين، يعني من كثر التضاريب بيطلع. ها صار ب50. بدي خلينا نأجله بعد اذن الشباب. والله يأجله، خذ بعد اذنكم يعني. ابو العوضات حقك على راسي، بدناش نموت المزاد. هات لي العنابي الاحمر، اجل اياها الاثنين اخر شيء. احنا يا اخوان يعني حميمتيه، يعني انت فايت علي بتقول لي فيش ازرق، احنا يعني مش جايين لقيطه على الكار. هات شوف طلع. اللهم صل على طلب الغالي ابو خالد ولا يهون الجميع. عنابي احمر بلدي زمان ما شفناه. صلاة النبي ما شاء الله. الله يبارك يا عم. عنابي احمر بلدي. نزل البلدي الاصفر على خشمي، هات البلدي الاصفر يا احمد. بعد العنابي حاضر. يلا. عنابي احمر بلدي قرفيلي وردي، عين قزاز، حمار خمري. شوف هالدماغ العليق، الك قد ايه ما شفت عنابي بالجماليات هاي. العبيد اخر اشي بخليهم. كباريتي ابو حسن الله يسعدك. وين يا عم ابو حسن؟ اصحى وصحينا، اصحى وصحينا. شوف حركوا هالتعليقات يا رجال. اللهم صل على رسول الله. حبيبي يا عم ثائر، صار وين صار؟ عند مين صار؟ عنابي احمر بلدي قرفيلي وردي، طير جميل. ان الله جميل يحب الجمال. في مجال نمشي التعليقات؟ ها 30 عم ابو خالد، 30. والطير شو بيحكي لعم ابو خالد؟ دمعة بعيني حايرة أكل ما بطيخ تدري له. وين تروح. واقع راسك وانت صغير. شو 30 عم ابو خالد، ناصر المصري ب 30، عم ابو خالد ب 30، صار ب 30 بالصلاة على رسول الله. عنابي احمر يا اخوان، شوف طلع لنا قد ايه ما شفنا عنابي بالدماغ هذا، بالقرفيلي هذا، بالحمار الكويس والمنيح زيكو، طير بطل عليه دماغ محترم جدا، حماره خمري، قرفيته وردة. في مجال نصلي على رسول الله والمتع. والله عم ابو خالد غالي. 35 العم محمد، 35. في مجال البلد الاصفر يا احمد. حلحولي وينك يا حلحولي؟ حضر لي البتنجان الثاني بعد البلدي. 35 العم محمد، والعم محمد بيحكي لك ب 35، صار ب 35 بالصلاة على رسول الله. ومبارك 35. بقول لك صور منيح الشباب جد لوحدني. انت طول ما انت متبع للتعليقات مش عارف تشتغل. الله لا. بلدي اصفر على خشمي. 40 ناصر المصري ابو خالد، 40 ناصر المصري. انا بدي اساعدك باربع. البث بينزل مش مهم، احنا ما بنطلع على بث يا اخوان، مش الشيوخ موجوده. انا لو معي 50 مستعد ابيع. 40 عم ابو خالد، صار ب 40 ناصر المصري، صار ب 40. اعطيه البلد الاصفر يا احمد. واحد عم ابو خالد، والله عارف، والله عارف حقه هيك، بس في ناس غالية على قلبي جدا. يعني لو باخذ الطير بليرة بليرة ببيعه اياه. 45 العم محمد، 45 العم محمد، 45. واحد العم محمد ب 45. والله انا ملتي بالايفون تبعي. في اشي غلط صار، الحبايب مش مقصرة. اثنين مش مشكلة يعني، مش انتم مبسوطون؟ سمعونا الصلاة على رسول الله واعطوني تم على البلد الاصفر. اثنين العم محمد ب 45. انا والله راسي صار يوجعني بصراحة. ثلاثة العم محمد. انا لما ازعل. أربعة العم محمد. بتسكر معي. خمسة العم محمد ب 45. ستة العم محمد، ابشر يا ابو ناموس. 50 عم ابو خالد ب 50. اقسم بالله واحد عم ابو خالد ب 50. لو الكستك سودا قدامي هلا بلعها. شوف، واحد عم ابو خالد ب 50. ومبارك. مشونا هالتعليقات بالصلاة على رسول الله. اثنين عم ابو خالد ب 50. ثلاثة ناصر المصري ب 50. أربعة عم ابو خالد ب 50. 55 العم محمد. 55 واحد. 55 اثنين العم محمد. حبيبي يا عم ابو حسن الكبريتي، منور يا غالي. ثلاثة العم محمد. أربعة العم محمد ب 55. خمسة العم محمد ب 55. يا اخي الكاميرا بتغطي. ستة العم محمد ب 55. سبعة، ثمانية العم محمد. تسعة العم محمد ب 55. 10 العم محمد ب 55. والله من عالي سماي يبارك له. شكله بالطبل انحضر. صلوا على رسول الله. بدي انزل لكم البلد الاصفر، بس هذا عشان نكون عبينه. الطير ثقيل ما تلين، الحمامات كلهم متجهزين، مسحتها، بس هذا الطير بده شوية تلييني بس يطلع. ابو الهربيشي، ابو عمرة، لسه الطير مش مخلص. ها والبتنجان اللي بدي انزله والمسود مش مكفولين مطار. ما في خشن جاهز. فيش، بس احنا شو بنحكي؟ شوف هالبلد الاصفر بس لشهر واحد تلحق الخشاين. فتحة مزاد تليق فيه. الوجه مش رقيق، الصفار برتقالي. طلع الطير لسه هي صمايته، شايف؟ صمايته لسه بتطلع قاعدة. طلع الصفار برتقالي، الوجه مش رقيق. بلدي اصفر على حب. وانتم معلمين والذنب فيش فيه خياس. واحمد عبد الله يشاهد. العبادي يشاهد. بلدي اصفر صفار برتقالي جميل ومميز. طلعوا البث كيف متاخر، لسه بشرح له يعني. دماغ. ها اللهم صل على رسول الله. ها محسن نظف لي اول باول. يلا بلدي اصفر صفار برتقالي وجه خشن. العم بكر منور. الصفار برتقالي، لا مخيز ذنب ولا مخيز جنح. هذا مش طير حمام بقول لك له. انا لانه الطير بده كلب، انا عارف انه بقوم بشهر واحد الخشن، بس لسه الطير بده، كلهم بدهم. ها سمعونا الصلاة على رسول الله. فتحة مزاد تليق بهالاصفر البلدي، اصفر بلدي مدلل. يا اخوي شو سحر عندي، سحر وقف البث، وقفت الناس، اعوذ بالله. كلها بلاغات هاي قسما بالله. بس انا هيك شايف قسما بالله كل الناس قاعدة بتبعت لي انحظرت. ها وصفي ابو العدس 35، وصفي ابو العدس فتح بابه ب 35. لا والله ما هو هيك. 40 الهربيش. لا والله ما هو. ابو جابر قالب عليك رسمي، انسى الموضوع. 40. لا والله ما هو. 40 ابو الهربيش صار ب 40. محمد عمرو 50. والله ظلم. صار ب 50. وعندي محمد عمرو ب 50. والله. 50 ب 50. عيسى فرج على البث. بالله عليك يا لؤي، امبارح نزلنا عن سطح الزلمة بسهولة. قسما بالله الله بيعلم بالحال يا سيدي. الله يبارك لك، كل واحد بياخذ ريشه. قول يا رب يا رب دائما وابدا. بس انا بعرف، بس التعليقات تتاخر بيكون في مشكلة. 50 محمد عمرو، محمد عمرو ب 50. محمد؟ وينه السبعاوي؟ محمد العمرو ب 50، صار ب 50، صار ب 50. وعندي محمد عمرو ب 50 ببلدي اصفر بلدوزر، الوجه مش رقيق، الصفار برتقالي، شوف الكشرة الوجه، طير امانة الله حقه مش هيك، وانتم معلمين والشيوخ. 60 مش معتمد. حلحول اعطيني تم. 50 ابو عمرو الغاء، صار ب 50، صار ب 50، صار ب 50. احمد، احمد، هات الزرزور القراقطه، مسود القراقطه الزرزور. 55 طالب. لا لا مسود اجله شوي. 55 طالب، صار ب 55، 55 طالب، طالب ب 55. اعطونا تمعة فاضح ازرق. هات صار ب 55 عند الحبيب طالب، وعند الحبيب طالب 55، صار ب 55. مين طالب لؤي؟ لبنان. في مجال انا بحبش الاعداد الفردية، نخليه مجوز ونعد. يلا ها ها لف الله لا يهينك يا ترجع. 55، 55، 55 طالب، صار ب 55 بالصلاة على رسول الله. 55 طالب. وتخزي عين اللي ما صلت على النبي. اللهم صل على رسول الله. واحد طالب ب 55، اثنين طالب، اللهم صل. ثلاثة طالب ب 55. اعطيني فاضح. أربعة طالب ب 55، خمسة طالب. حبيبي يا عم وصفي ابو العدس منور يا غالي، نزل الذهب. طيب ستة طالب. طلع الطير احتمال يقوم ما يحط، بس انا ما ببيع اياه مكفول. ثمانية طالب، تسعة طالب، جلوف ما نزلوا، لا لسه. 10 طالب. احنا عارفين والله من عالي سماء يبارك له. الصفحة مفجرة والله. الوضع الصفحة في مشكلة عندي، يعني في حدا انسى. انت دائما اطلب الرزق من الله عز وجل. حلو. ثانيا بديش احكي كثير، بس معلم الحمد لله المزاد نظيف. اللي بيزودوا اثنين ثلاث معروفين، فيش حدا بيفتح الطير بسعر ما بنعرف مين هو. وسلامتكم. فاضح ازرق مسلوع تسلوع الزراق لبني لبني، الحبك اسود ولا غلطه، والطير لسه متجهز متجهز 10 ب 10 نظامي مسلوع بطير زي القرد. شوف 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 وين معلمين الخشن، وين اساطير الطير الخشن المسلوع. شوف اللهم صل على رسول الله. فاضح ازرق والله لا يفضح حبيبي ابو يوسف التعمل منور يا غالي، والله لا يفضح حدا. زراق ولبني حبك واسود، طير جميل ومميز. ان شاء الله تسليم الحمام بكره يا اخوان. ان شاء الله. ها. 40 ابو زايد فتح باب. لا والله لا والله لا. 40 وضع عندك. 40 ابو زايد. لازم احنا خلص شو هذا بما هيك المزاد. انت بانه بدك تكون نظيف بدك تتعب، بدك تكون وسخ هسه وصلوا 300، بدك تكون نظيف بدك تتعب بالكهرباء. حق الله، لا اعوذ بالله يا زلمه. 40 ابو زايد، 40 ابو زايد صار ب 40. بدك تكون نظيف بدك تتعب معلم. هذا حالي النظافه، بس تكون وسخ بوصل الطير عندك بس. طلع الحلو. انا بفضل ربنا خذه ب 100 اعطيني 100، خذه ب 10 اعطيني 10، انتهى. 40 ابو زايد. ابو المحمود مش معتمد. يلا 40 صار ب 40، صار ب 40. شوف الكشاكش نأجلهم شوي. مين اللي بيعلق من الصفحه بقول لك حطه بالقفص؟ الخشن والله ما بده قفص. لا لا ما بزبط بالقفص. 40 ابو زايد لسه يا اخوان، فاضح ازرق لبني يا اخوان، طير عمر سنه بالزناق. ها 40 ليره. يا الله اكبر. لا والله يا الله اكبر. صار ب 40، صار ب 40. طلع طير زي الفراش وهو متجاهز. صار ب 40. طلع اجري انت. نزل رقمك اخوي. صار ب 40. اعطيني باذنجان اللي داخل. لا هذا اجل لي اياه. يلا سائد السرار، وين يا احمد ساكن؟ خليه شوي معك. 50 سائد، صار ب 50 عند سائد، وسائد السراوي بيقول لك ال 50. صار ب 50 بالصلاة على رسول الله. ننزلكم كشك دبان مقفل ولا خشن؟ صار ب 50 عند سائد السراوي. سائد السراوي ب 50. صار ب 50 بالصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق سيدنا محمد. صار كشكي. طيب كشكي رقمك أخوي. ها مسود القراق تعال خشن هد مسود طير محترم، يعني بده يكون فتحة مزاده بما يرضي الله. صار ب 50 عند السرة. اعطيني المسود القراق بس مش طير حمام. اعطيني الكيش. مش طير حمام، طير زق. مسود القرقاط مش طير حمام، طير زق. مش طير. صار ب 50 عند السراوي والبث قاعد بيقع. الله اكبر. منيح اللي اصلا هسه لازم سجلت يا احمد لانه احتمال بث يطير. صار ب 50 السراوي، واحد السراوي ب 50. بنعتمد عليك طير واحد ابو السراوي، بس تستلم كل الحمام على حسابك. رن لي عتامه. لا مش طير حمام، انا ما بغشك. مسود القراقطه مش طير حمام. بخليش البيس تاكل لك مصاريك يا غالي. واحد بنقدر نقول طير حمام بس. اثنين السراوي، ثلاثة السراوي، أربعة السراوي، خمسة. هاي بدي انزل بتنجان الحلحولي وين؟ خليه يعطيني تم. ست السراوي، سبعة السراوي ب 50. ابو يزن والله نزل بتنجان، ضل بتنجان. سبعة السراوي، ثمانية السراوي، تسعة السراوي ب 50، 10 السراوي، وربنا من عالي سماه يبارك. سراوي بكره بس تستلموا كل الحمام على حسابك. اعطيني الكشكي المسود مش طير البتنجاني. الكشكي بعدين البتنجاني. يلا شوف هالكشكي. عيسى فرج منشلوا له هذول اخوان اثنين. شوف يا معلم بعدين يعني هسه في كشاكش مقرفلين، بس الزرازير الزرق والسود قلال، يعني مقرفلين اكثرهم بيجوا قرع. يعني طير حلو ناعم مميز، كشكي مقرفل فيش فيه طول، عشره مسكر، عينه حمراء ولا غلطه، وطاير بالاشرفي. شوف هالطير ما اجمله، شوف هالطير ما اجمله بالصلاه على رسول الله. هسه بنزل لك البتنجاني بعدها، اعطوني تم. اللهم صل على رسول الله. شوف خليه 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 ادخل جوا هناك وما ترجعش. ابو الرائد رقمك يا اخوي. نزله. اي حمامات مجانين. كشكي دبابني مقرفل زراق جميل، وردي كامل، عين حمرا مقرفل، طير كش وطاير بالاشرفي. نكسب الصلاة على رسول الله. رنيت على ثائر. وين الرقم وين الرقم؟ وين الرقم يا زلمة؟ انا قاعدك ترن على العالم. 25 موسى رائد. لا يا ربي. هذا الشاب خليه يرن عليه، حط رقمه 100 مرة. 25 موسى رائد. وين يا اخوان؟ قسما بالله انسى. هايهم اثنين حطوا ارقامهم ورا بعض يا احمد. والله يا اخوان امانة الله انسى. النابلسي، ثائر بدر النابلسي. ثائر بدر النابلسي رن لي عليه. 25 موسى رائد، والله حسابك يا موسى كل الحمام. الله يا اخوان امانة الله شارين هنا بروس بكومة مصاري الحمامات، بكوم بكوم. الطير الحلو سعره فيه معلم، بس نقطع 20 من 70. شوف، اللهم صل على رسول الله. اعطونا تم البث تفجر. لو انا صاحب مال بعتزل اليوم. تعتزل؟ لا يا زلمة عادي، انا روحي طويلة. اعطوني تم، في مجال، في مجال. امانة الله يا اخوان، رنوا علي العالم، كان بعتن زمان، يعني في غلط، في اشي هيك يعني. طيب موسى رائد شباب، بدنا نرجع نعيد مزاده بما يرضي الله. أمانة الله طلع طلع هالطير كشكي ذبابني مقرفل، عشرة مسكر، عينه حمراء، طير كش جميل ومميز. وعند موسى رائد ب25، وصار عند موسى رائد ب25، وموسى رائد بيقول لك ب25 بالصلاة على رسول الله. ما بدنا نطول. ها 27 سنة للأمانة يا إخوان، يا إخوان أقسم بالله 27 و30، أمانة الله ما هن جايبات مالهن الحمامات، أقسم بالله ما هن جايبات مالهن. ها في أحسن من الله؟ 30 عم أبو عمر، 30 عم أبو عمر، منشلوا لي عيسى فرج. شوف اللهم صل على رسول الله. 30 عم أبو عمر صاروا ب30. ايش؟ الله يسهل عليك. والله العظيم اني انا باي حد بضلني معك لبكرة، مش بس بس في عندي شغله. روح الله يسهل عليك. حبيبي. غلبتك ابو مصطفى حبيبي. 30 صار ب30 ابو عمر، صار ب30، صار ب30. صار ب30 لسه الشخشلية هيك هي. ها والله يا عم ابو عمر محترم والشباب كلها وموسى، بس والله يا اخوان ما جابوا ماله. مع انا المشكلة فيش عندي اصحاب تزاود على حمام. امانه الله لو عندي اصحاب كان وصل 500 طير. عرفت؟ انا بعرف هاي ضريبة النجاح والحدا الدغري، بعرف من زمان يعني. انا عشان هيك متغلب بالكار، بس ما عندي اصحاب. هذا لو عندي اصحاب صار واصل 150 ليرة. الاثنين حطوا ارقام معتمدين. طيب اخوي، طب ابو يزن البتنجاني الاسود راح، والله راح. هسه بنزل لك الثاني، هسه بنزل لك الثاني، ابشر. هات البتنجاني الثاني. 35 عم ابو عمر، وعم ابو عمر ب35 وصار ب35 بالصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد. صار ب35 ابو عمر، وابو عمر بيحكي لك ب35 و30 نظام. سامر معتمد على خشب. ها احمد، لا احمد سامر يا حبيبي، كمان تعليق بحضرك. اتفق معك اخوي، الله يرضى عليك، ترى ضغطي واصل للسماء. الله يبارك للشباب. تعلقش تعليق سلبي. ها حبيبي، اتفق معك. زلام بشوارب مطانيخ الفيسبوك اجوني ما اتفقت معهم، مطانيخ هيك شارب الواحد ما اتفقت معهم، كحشهم. جاي تقول لي اتفق معي؟ بالله عليك لا تنكشني. لا تنكشني، بخلي الفيسبوك كله يضحك عليك هسه. احضر لي اياه، ما تفوت عندي على المزاد من مرة. تعليقاتك ثقيل الدم. اتفق معي، زلامي بشوارب شاربوا هيك، اجوا كحشتهم. اتفق معك، اطعم اولادي حرام يا زلمة. شو مالكو؟ امانة الله لو برجع ابيع بليلة ما بخلي مزادي شلن قرش حرام. شو بزعل؟ احضر لي اياه محسن، اي ايميل بخش منه احضره احمد. 35 عم ابو عمر. شوف حبيبي اخوي ابو السراوي، شو بدك؟ ابشر، اهديت اهديت. ها ها لا يا ابو مصطفى، 35 عم ابو عمر. ليش معصب يا غالي؟ 35 مزح زي هيك والله ما في مزح، صح؟ موسى عم ابو عمر قسم بالله حقه الشيخ، بس والله لعدت لك، والله ما برفع بوجهك يا زلمة لو ايش. واحد عم ابو عمر المحترم، اثنين عم ابو عمر ب35، ثلاثة عم ابو عمر ب35، أربع عم ابو عمر. والله لو اني بدي اخسر فيه قد حقه ما رفعته بوجهك يا زلمة. خمسة عم ابو عمر، 36 موسى رائد، وحسان مش معتمد، حسان مش معتمد. ها 36 موسى رائد. شيل لي شخشلي امسكها يا احمد، انت تعال صرصر معي والله ما هيني معاه. 36، 36 موسى واحد، 36 موسى اثنين. طويلي بالي يا غالي، رني لي على حسن بسرعة بسرعة. 0782 يلا 1 3 8 9 9. هاي من زاود. ابشر اخوي، لا طويلي بالي بس ما في مزح. يلا يا اخوي طول بالك عليه. اعتمد حسين تم. 40 حسين، 40 حسين واحد. وعليكم السلام ابو طوق الورد. 2 حسين، ابشر اخوي. 37 عم ابو عمر واصل 40 عند حسن. حسين واحد. 42 عم ابو عمر المحترم. حبيبي يا ابو يوسف الورد، مساك ورد. 42 عم ابو عمر واحد. هذا صاحب الدوج. ماشي. 42 عم ابو عمر 2. 42 عم ابو عمر 3. 2 عم ابو عمر 4. 2 عم ابو عمر 5. عم ابو عمر 6. عم ابو عمر 7 ب42. مشوا لي هالتعليقات. عم ابو عمر 8. عم ابو عمر 9. عم ابو عمر 10. والله من عالي سماء يطرح البركة بمالك وحلالك وعيالك يا عم ابو عمر. صبار بركة. أمانة الله أنا الحمام بتروح وبتيجي، بس أنا زلمة عفوي، ما حدا يزعل مني، أنا زلمة صريح. حبيبي يا أبو شهد، بتضايق من الحكي اللي ما له طعمه. يعني قال أنا بقول ما إلي أصحاب تزاود، قال فات بقول لك إيه أنا شغلني، ها بضل يدب. ابشر. هيو البتنجان الطلبوه. طبعا طير. امسك يا احمد، تعال وقف معي يا اخوي مشان الله. والله بتنجان عرقه على راس منقار واللون جميل مدفن. الطير هذا مش مكفول مطار. الحلقولي اعطاك تم؟ لا. طير بطل توب دفنه يا ابو شاهد الورد. شوف دفنة العين، طلع الثوب. هذا نفتح مزاده بما يرضي الله. مش الطير بده تليين ثقيل، مش راح يطير معك من اولها، ما بكفلك اياه مطر. يلا صلي على رسول الله، صور لي اياه منيح اخوي. يلا بتنجان مذهب، طير جميل مدفن، طير بلدوزة محترم ويحترم، مدفن لون جميل، علفه على راس منقار. يا اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. 30 ابو قيس. الله اخوان، اخوان بالله عليكم المزاد بما يرضي الله، امانة الله اذا بطلع على واحد بدفع له 30 بدبني عن السطح. انا ما بحب ارفع حمامي بوجه الشيوخ. المزاد بما يرضي الله بس. نعم شوف بعد ابنك ابو قيس البيروتي بدي اجله الطير يا اخوانا، والله هذا حقه كمشة ليرات والله. شيله اخوي شيله، اعطيني كشك الذبابن الثاني، بعدين الكشك الازرق المقرفل، اعطوني تم بالصلاة على رسول الله. اخوان بما يرضي الله. الازرق الثاني يا اخوي على الارض هي، اعطوني تم. لا احمد انا بدي احضره يا زلمه، هبلني، بضل يحكي عن الناس وانا موتي وموتي اللي بيحكي عن الناس عندي. اجله اجلته، لا شو 30 و40 و50 ايش؟ مش ليش مش لف الكاميرا؟ كشك ذباني ازرق عشرة مسكر، عينه حمراء مقرفل وعشرة مسكر. ايه خايف الناس تاكل. كشك ذباني مقرفل. خير المصري 32. ها خير المصري 32 و40 حسن، يوسف ابو ادهم مش معتمد، 35 شو ابو قيس البيروتي. والله ما له طريق اخوي، بعتذر منك، على حسابك كل الحمام. 40 حسين، 40 حسين، 40 حسين بالصلاة على رسول الله. 40 حسين، والله ما له طريق لا ب 35 ولا ب 40 ولا ب 50 الفعل. 40 حسين، 40 حسين بكشك ذباني ازرق مقرفة، الزراق لبن. ها صار ب 40، صار ب 40، صار ب 40 بالصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد. شوف هالكشكي من شو بيشكي يا احمد؟ ولا منيش. 40، 40 حسين بالصلاة على رسول الله. الشخشلية أنا شلت أخوي أحمد رجع عشان الحمام تقعد، زدت على الأرض هون عندك. صارت ب 40، صار ب 40 ابن حسين، عند حسين امشوا. صار ب 40، صار ب 40 عند حسين. والله ابو قيس البيروتي ما له مصلحة، ما له طريق ب 40. صار ب 40 حسين واحد، يلا مش خسارة عشان أول مرة بتفوت وبتزاود عندي، والله ما أنا مفشلك. 2 حسين، 3 حسين، 4 حسين ب 40، 5 حسين ب 40، 6 حسين ب 40. صلوا على رسول الله يا اخوان بالتعليقات. 7 حسين ب 40، 8 حسين ب 40. هلا ابو ذيب الغالي. 9 حسين ب 40، 10 حسين ب 40. والله من عالي السماء يبارك لحسين. يلا شيل شيل، اعطونا تم. جهز لي القفص، ننزل النواعم فيه. الله يبارك احسن من 50، ما هيك راس ماله. شوف هالجلف التركي طلع معلم، شوف لي هالجلف الثاني بالصلاة على رسول الله. طبعا هذا مسود مش طير حمام. عبيد سود 2، عبيد زرق 2، كشكي ازرق، مالتيز اصفر بس، والبتنجان. شوف هالكشكي الازرق، صلي على رسول الله. شوف هالقزازي، اللهم صل على رسول الله. طير بارجه بارجه، طلع طلع هالقزازي. شوف هالكشكي المقرفل الاحلس، طلع عبيد زرق 2، طبعا ذبابنة الحي الطفايلي اخر اشي. هايهم يا عم ابو البريم القزازيات. جلوف اثنين، واحد عادي وواحد تركي، بولندي اسود محترم. بيروتي ايش اخوي؟ شو هذا مزاد؟ اخوي طير ما جاب حقه، الله يسعدك. اخوان يعني تحاولوش تنكشوني. اخوي 40 ما جاب راس ماله، انت ما بتقبل لي المخسر، انت حبيبي واخوي. انت طير خسران معك بتبيعه؟ لا حبيب قلبي، كل الحمام حساب، بس طير حقه 100 ليرة، ابيعك اياه ب 30 ليرة. يلا هات لي ايه الجلف التركي، شو مطلوب فيه؟ هات اعطونا الصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على يا اخي عندي بتقلبوا مزاد، اما عند غيري وانا ب 45 البتنجان المذهب على حسابك يا عمو بدون مصاري. بقى عند غيري كلهم بيرفعوا، عندي بتصيروا تقولوا مزاد. اخوان ليش يعني احنا نشحن الجو؟ انا احمد اباك شحن الجو لانه بضل يحكي عن الناس. ليش يخسر؟ انا مش كل يوم بلاقي طير حلو، اقسم بالله الاحسن من الدنيا كلها. لو مزاد ثاني نص الحمام ارتفعت وانباعت برا، بس انا بستحي ارفع بوجهك، بس انت ادفع. يعني انت لو دفعت لك 60 70 ليرة ببيعك اياه. اقسم بالله اندفع فيه 120 ليرة بالمحل اليوم ما رضيت ابيعه. انت معلم وانت عارف شو دافع. شو مالنا ابو قيس؟ طلعوا اخوان ما تنكشوني وتقول الزلمة عصب. انا ببيع الاحسن منهم بعتهم، ما بيفرق عندي حمام. المهم ما ازعلكم، الله يرزقك اشتغل زيك زي غيرك، اللي بيجيب سعر ارفعه بس. هذا اخوي، انا ما ببيعك طير يخسر معي، انت بتشرفني. خذ الطير بدون مصاري، اعطيه الكشك الاحلس يلا، ولا عرق الجلف التركي. يلا صلوا على رسول الله. تم تم تم، صلاة على رسول. عم ابو عمر طمني عنك. جلف قرقاطي تركي، 3 قطع، طير مجفن وحلو، وطير كش وطاير. لازم انا ما برفع، بس بما يرضي الله يعني. خلص انسى الموضوع، راحت هاي. عين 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 شفتنا وما صلت على رسول الله. ها جلف تركي 3 قطع، طير كش منيح منيح منيح. نذكر الله ونصلي على رسول الله. حبيبي يا ابو البريوتي، كل الحمام وصاحب الحمام حسابك، بس انت ما بتقبل لي المخسر اخوي انت. ها جلف تركي 3 قطع، عينه حمرا، طير مجفن وطير كش ومنيح وكويس. نصلي على راس. حط لي السلفراي القرقطية او المطوقة هي بالقفص. يلا حبيبي يا بشار دلهوم، مساك ورد. اللهم صل على رسول الله. 35 ابو قصي فتح باب. ابو قصي هي معلم في مجال دقيقة الصلاة على رسول الله وذكر الله بالبث. أنا هيك بحب، لو بخسر بربح في مجال نصلي على رسول الله، نكسب حسنات ونغير الجو. 35 أبو قصي الفخم، حرك لي الطير يا أحمد. 35 أبو قصي المرتب، أبو قصي 35. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق سيد. مش مستاهل أفتح وأسكر وأرجع. الضيلات 6 حمامات عندي. 35 ابو قصي، في مجال نسكره على الهاشمية ونعد. طير منيح وكويس، 3 قطع، حلو، عينه حمراء. ابو قصي زبط لي، خليني اعد لك. نزل لي البتنجاني اشوفه على خشمي. ابشر. 35، 35 ابو قصي الولد. حاس في اشي غلط، والله ما بعرف. يعني بدنا نفصل ونرجع، مش مستاهل. كم طير ضايل من 1 2 3 3 4 5 6 7 بجوز 8. 40 ابو تيسير، 140 ابو تيسير. صار ب40. ارزاق ابو مصطفى الغالي، ارزاق هاي خلص. انا بحب ابيع ومن نفس طيبة. و40 ابو ذيب، و40 ابو الزيرو. حرك لي الطير يا احمد. 40 ب 40، 40 ب 40، بالصلاة على رسول الله، بالصلاة على حبيب الله. أبو فهد الطيب منور يا غالي. 40 أبو تيسير المحترم، صار ب 40، صار اعطيني الكشك الاحلس يلا، صار ب 40 بالصلاة على رسول الله. وعند ابو تيسير المحترم 40 بجلف تركي 3 قطع، صار ب 40. في مجال المعتمدين يعطوني تم بالصلاة على رسول الله 40، صار ب 40، صار ب 40 عند ابو تيسير. وابو تيسير الورد بيقول لك 40، والغالي ربيع الزيرو 40، وبقول له 1، وابو تيسير 2، وابو تيسير 3، ابو تيسير 4، ابو تيسير 5، ابو تيسير 6. حبيبي حرك لي الطير بطل، ما هم مش راضيين يزودوا لانهم مش شايفين يا اخوي. 6 ابو تيسير، حرك لي الطير، طير نص متر فرق مبين. 7 ابو تيسير ربيع الزيرو الغالي. 8 ابو تيسير، 9 ابو تيسير، 10 ابو تيسير. والله من عالي سما يبارك لك فداك ابو تيسير الغالي. كشكي ازرق احلس مقرفل. صلي على رسول الله. شوف كشكي ازرق احلس مقرفل قرفيلي ورد يطير كش وطاير بالاشرفيه. نفتح مزاده بما يرضي الله. طلع الله هذول يعني اكثر الزرق بيجوا قروع، هذا انقرفل يعني ميز منيحه بالطير، مش ها يعني الصفر والحمر بيجوا مقرفلين، بس ازرق وزرزور قليل. ها كشكي ازرق احلس وردي كام يا اخوان. نفتح مزاد الطير بما يرضي الله. بس نزلوا لوزي. كمل خلص. يا الإدارة بعينك الله نظف، إذا ما نظفت ما ظلش حدا عندنا. كشكي أزرق أحلس مقرفة وطير كش وطاير بالأشرفية، ونفتح مزاده بما يرضي الله عز وجل. يلا فهد الفهد منور أخوي، عمر منور، أحمد العوضات منور. الله يرزقنا ويرزقكم جميعا ويهدي بالنا وبالكم وبال أمة محمد بالصلاة على رسول الله. يلا نهد حيلي ولا انظف؟ يلا والله طلعت. يلا وين صار؟ ارفع. والله ما له طريق يا اخوان. يلا شيل شيل. احمد بدي البزازي، في مجال تعطوني تم ارجع افصل وارجع؟ مش مستاهل المشكله، 6 حمامات ضايلين. افصل وارجع، اعطوني تم. عبود سمير منور اخوي. تم تم حبيبي يا عم ابو احمد، الله يرزقنا ويرزق الجميع يا رب. سامر والله ما له طريق اخوي، بعتذر منك انا. شوف هالقزازي، حطه خلص، ما بتقدرش امسكه، نزله يلا يلا خذ. شوف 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 هالبطل، طلع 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 القزازي البطل. قزازي معه جرين طير تمساح 40 سنتي، جميل ومميز. الكاميرا الشيخ شلي لا. قزازي شوف هالحبة، شغال بلدي معه جرين، محترم ويحترم بالصلاة على رسول الله. قزازي جميل ومميز. ما اخوي ما ضل عندي 7 8 حمامات مش مستاهلات، وبكره التسليم. عبود سمير مش معتمد اخوي. نضال والله في مشكله بالبث ما بعرف شو هي، بس الامور تمام الحمد لله. حبيبي يا زيد، عبود سمير مش معتمد اخوي. اذا ما جاب 100 يعرف البث فيه اشي غلط. هاتوا الطير، هاتوا على الرف. هو في اشي غلط. 100 100، سلم لي على 100. يجيب راس ماله ويخلف. هات طلع الطير. شوف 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 شوف، ها طلع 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 طلع. امسك يا معلم، امسك امسك. اللهم صل على رسول الله. اكزازي، ها البتنجان السماكي نزل، الثاني رفعناه ما جاب سعره. اكزازي تمشوا معه بالشارع معلم. طراش طلع، بجيب لك خشن بتطلع. اللي بيعرفني بيعرف ايدي قديش. طلع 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 الطير طراش. رجع الكاميرا هيك تمام. السماكي الله جبر، الشكلي نزل الاسود الله جبر. طل يا اخوان 7 فردات. حبيبي يا سهيب القيسي، اكزازي جميل ومميز، طير فراش فراش خشن 40 سنتي بيطير. انا بس اقول لك خشن بيطير بيطير. عبود سمير عند ابو فرح شكله. شو ظل؟ والله ضايل 7 8 كلهم حلوين. شو رايك افصل وارجع؟ انا بحكي غير الايميل. يلا خلص. مرضني. ها شباب انا بدي افصل وارجع، تم؟ 3 دقائق وارجع. ضايل 1 2 3 4 5 5 6 7 من القطعة هاي مع هاض 8 و4 من تحت. ها عبود سمير من طرف ابو فرح، ماشي والله ب30 ما له طريق. شباب بدي افصل اغير الايميل، الايميل تفجر، بعطيني هيك تم وارجع لكم. مش مستاهلة اللي ضايلاته قاعد يا حمام بتجيبش راس مالها، بزبطش عرفت؟ يعني رايح اتكحل فيها اذا مش مستاهلة. 7 لو خسروا 10 10 هاي 70 ليرة يا غالي. اعطوني تم 140 شيخ، تم بالصلاة على رسول الله. معلم العبيد السود برا، بعتهم خلص. اعطوني تم، بدي افصل وارجع اغير الايميل ونرجع افرجيكم الضايلين بالصلاة على رسول الله. والله ما حد يزعل مني يا اخوان، انا ما عصبت يعني عشان بيجي الحمام مش فارقه عندي كلها، انتم عارفين، ولا برفع وببيع برا احسن بيع، بس انا بحبش الحكي الطالع الناس. يعني احمد 1000 مرة قلت له يا احمد خليك معانا، خلي تعليقاتك بما يرضي الله عز وجل، بيرجع بيعلق بنكوش عنك. انت لو تخليني اشتغل معك ازق شو تزاوز. زم الله بشوارب عجوني والله، قلت له يلا غليها. يلا هيني راجع لكم، السلام عليكم.